السلام عليكم خوتي، كي دايرين اليوم؟ لاباس عليكم؟ بخير الحمد لله، اموركم مزيان. هاي بحال شفتوني درت واحد الفيديو قصير يلاه كديتو ودويت فيه على المقدمة ولا الحوايج اللي بين ندير، ودابا راني شفتوني غادي معكم بدقة بدقة في الفيديو ديال المنارة تشوفوا كلشي بعينيكم. هاد الطبيعة كي دايرة شفتوا. مازال غادي ندخلو هنايا من بعد، ودابا غادي نمشيو نشوفو هاد القنيط اللي كاين هنايا ان شاء الله. ان شاء الله غادي نوريكم بزاف ديال البلايص. شوفوا المدخل ديال الطريق من هنا، ها تاني البلايص اخرين شفتوا. وان شاء الله غادي نديرو فيديو كيكون طويل ان شاء الله، سمحوا لي على هذا الاعتذار. ودابا حنا غاديين زيارة ديال المنارة، خليكم من بعد نتلاقاو. حنا رجعنا معكم. شوفوا موالين الماكلة، زعما هاد موالين المحلات كيبيعوا هادشي حدا المنارة. وقع ليا واحد المشكل في هاد اللعيبة ديال التليفون اللي تنصوروا بها ديال التليفون السيلفي، تحل ليا داك ال vis ديالها وقلعو باش زيرتها غير بالطفاري، ما لقيتش ال vis ولا طونيبي باش نزير والو، وانا نستعمل غير الطفاري ديال الصبع ديالي الكبير زيرت به. والله العظيم واخا الطفار مقصين نفعو معاهم، زيرو ليا هاد ال vis. ودابا انا غادي معكم دقة دقة. ودابا خوتي نخليكم من بعد ونتلاقاو حدا الشجر ديال الليمون، عفوا الشجر ديال الزيتون. هنايا هذا هو الشجر ديال الزيتون خوتي، شوفوا الشجيرات يا سلام. غنمشيو ديك البلاصة لديها ونكتشفوا القنت كامل. دابا حنا حدا الشجر الزيتون، هنايا ممكن تجيبوا مانطا ولا شي فوطه ولا شي حاجة تحطوها هنايا، وممكن طيبوه غير فوق غير بالجناب ديال هاد الشجرة بحال هاد البلاصة هادي، طيبوا فيها شي حاجة، ديروا شي مزمار ولا شي بوطه صغيرة تاع الدريب، ولا هي شي 4 الحجرات ولا 5 الحجرات، وتلوحوا فوق منهم الفاخر في هاد البلاصة بالضبط هنايا ولا في هاد القنت، وتقادوا المسائل وبيزي داكشي زوين، ولا هنا ولا في اي بلاصة تحت الشجرة. المهم تحافظوا على البيئة، اهم حاجة الزبل ما تخليوش، بحال شي بعض الناس تيخليو الزبل هنا حشومه عليهم. شتي الزبل تيخليو الزبل ديال المخلفات وداكشي. شوف الزبل، شوفوا الشجرة ديال الزيتون كبيرة يا سلام، عطت الزيتون ولكن باقي ما هاديش كبير. الصيف هادي يولي شوفوا الزيتون باقي غير هو. ان شاء الله تاع هاد الزيتونات غادي تشوفوهم في فيديو story، كلشي غادي تشوفوه مصور لكم في فيديو story. المهم الصوت بنقول، المهم شوفوا الزيتون الاخر تاني، خصوصا هاد البلاصة زوينة تقدر تفرج تحت من تماك. شتي هنا مثلا بحال والو ندير شي فيديو، يعني هاد الحد لا الحد الجاي نجيب معايا شي حاجة خفيفة، شي حاجة هنايا نجيب معايا شي حاجة خفيفة ناكلها نقصي، ونطلع عاوتاني ندير لكم التصاور تماك في الشجر وفي دوك البلايص. دابا انا تندور معكم ومن بعد نقول لكم شنو كاين، خليكم من بعد ونتلاقاو حدا داك الشجر اللي كاين تماك وداكشي اللي كاين النباتات تشوفوهم. خليكم من بعد نتلاقاو. هاد الشجرة الزيتون باقية صغيرة. ها واحد الشجرة الزيتون حتى هي بحال هذيك أخرى نايضة هنايا، وعندها الزيتون نايض فيها صغير باقي خطر. تيبان ليا اللي باقي ما ولدات الزيتون. لكن الكبار كاين عندهم بحال هادشي. ها هي زيتونة ستي، والزهر ديالو مشكل، هاد الرويضة ديالهم مشكل ستي. واش عمركم شتو الرويضة ديال الزيتون؟ هكذا تكون شتو، وتتبدل وتتحول الى زيتونة صغيرة. عمركم شتو الرويضات؟ ها هما شتي صغار. الا جيتي هكا الزيتونة بحال مثلا هادي اللي كاينة هنايا، الا حيدتيها تسوى تعطيك تبقى ديك البلاصة تاع الوردة. هاد الزيتون حتى هو عندو الزهور ديالو صغار. غادي نحطها في الجيب ديالي صافي. صافي هذا هو الحد ديال المنارة، ودروك غادي نمشي في داك الاتجاه اخوتي. وحتى المرة اخرى نكتشف معكم هاد البلاصة هادي، نهار هادي يكون ديال هاد الحد، لا الحد اخر غادي نكتشفو هاد البلاصة لداخل حتى هي. خلينا هاد الزيتون هنا، شوفو هاديك الشجرة محروقة، خلينا هاد الزيتون هنا ودابا دايرين بهاد الطريق، وغادي نرجعو في نفس المكان بالتصاور ان شاء الله. خليكم دابا نشوفو شنو كاين. شوفو البلايص. خليكم من بعد غنتلاقاو في الشانتي اللي كاين تما كذا المنارة. يعني دابا حدا هاد النقلة سواء قداس، يا سلام، عندها هداك الطنو ديالها نايض أبلوح. ودابا نشوف هاد الطريق تسمعكم بزاف هاد المنارة. دابا خوتي قبضنا حدا هاد النخلة هادي شفتوها، غادي نصور لكم ديك الطبيعة حتى هي وديك الزردة. قلت لكم حتى المرة أخرى وغادي نكتشفو هاد القنت. وشوفوا هنا الديكور كي دايرين واحد الخط ديال هاد الشجيرة الصغيرة، يا سلام، سد الخط غادي به. ودابا تشوفوا هنا كي داير، هنا ماشي الزيتون بوحدو اللي كاين، كاينين الأنواع ديال النباتات، وتا هما غادي نكتشفو معاكم في هاد الفيديو. دابا نخليكم تنطلقوا من الجهة أخرى. دابا اخوتي هانتوما تتشوفوني ضربت الجهة أخرى اللي هي هادي، وها هما العباد اكتشفوا داك القنت وكاع القنايت كلهم. من بعد نطلعوا ونعاودو نرجعو لنفس البلاصة اللي هنايا بالتصاور. خليكم من بعد نتلاقاو. دابا اخوتي حنا غادي نطلعو مع الدروج ونكتشفو لكم هاد البلايص. شوفوا هاد القنت كي داير، ها واحد الشجرة، شوفوا شنو سميتها، نكتشفوها حتى هي معاكم. هذا الليمون ولا مع الحامض، شفتوه باقي ما عطيتش الزهر. واحد الزهرة، لا ماشي زهرة، محروقة مسكينة، شباب شي حاجة ولا الشمس، شتي تكالت. المهم حنا سي زوين، نمشيو دابا نكتشفو قنت القف. ها واحد النخلة فيها أبلوح، شفتوها اخوتي، فيها أبلوح مزيانة. ودابا غادي ندوزو مع هنا. غير واحد الحاجة غادي نتفاداو هاد الدراري اللي كاينين فوق السقف تيغوتو فيهم الصداع، نتفاداوهم حتى نبين لكم فيديو الفوق من المنارة. شوفوا النصارى تيتبينيو ولابس، الله يعاونهم. دابا نخليكم تلقاو من بعد. هادشي هذا غادي نصورو لكم من بعد تنزيو. نخليكم على خير. دابا خوتي ها هي المنارة شفتوها، ها هو الواد نقي ما فيه حتى شي لوسخ، باقي تيبان صفا مزيان. غير ما عنديش الخبز باش نلوح نشوف واش كاين الحوت هنا ولا ما كاينش. المهم دابا غادي نمشيو لديك البلاصة نكتشفوها لكم من بعد. شوفوا شوفوا واحد اجمل حاجة. دابا حنا تنتسناو الناس ينزلوا باش حنا نتصور شي تصاور الفوق ونقنيت بحال هكا لكم من بعد. غادي ندور شي تصاور من الفوق. ها حنا خوتي درنا لكم واحد التصويره فيديو كدينا لكم بهاد الطريقة هادي، وباقي غادي نقادو دابا التصاور ديال الفيديو من بعد. غنمشيو دابا هي تماك هذيك البلاصة بالضبط، وبنرجعو بديك الطريق اخرى ونزلو من تماك ونبين لكم داكشي ونعاودو نطلعو ونديرو التصاور صافي، ونمشيو حتى للمناره من الجهة اخرى قبل من داكشي. المهم خليكم على خير ونتلاقاو من بعد. نزلو مع الدروج ونطلعو مع الدروج اخرين. واحد النافوره قديمة. صافي اخوتي تيبان ليا هي هنا، صافي غادي نحبس ونكمل الطريق ديك الجهة اخرى. خليكم نتلاقاو. دابا حنا فتنا ديك الطريق ودابا حنا هنايا. شوفوا الواد جمال، شوفوا الطبيعة. دابا نرجعو لهنا من بعد على قبل التصاور. هاد النخلة هي اللي كنت نلبس منها حدا بقيله، ودابا حنا غادي نشوفوها لكم. هي اللي شفتها بقيله ملي كنت دايز انا من هنايا، وشفت هاد الشجرة وشفت ديك اللعيبة وشفت دوك البلايص اللي كانت الناس جالسين فيه. ودابا نمشيو للجهة ديال المنارة وديك البلاصة خوتي حتى المرة اخرى ان شاء الله، ونوريها لكم وندخلوا لها حتى هي نكتشفوها مع ديك البلاصة اللي لهيها فهمتوا. ودابا حنا غاديين سادين الطريق سميتو المنارة، يعني ديك البلاصة غنكتشفوها مع هاد البلاصة هادي ان شاء الله. المهم خليكم مع الفيديو، وهذا الشيء بيكون في الجزء الثاني ديال المنارة. هاد الحد لا الحد الجاي، او لا قول صافي هاد الحد لا الحد الجاي ان شاء الله. اما هاد الفيديو بيتنشر نهار الاثنين. شوفوا هنا وياكم ثم وياكم الخطر. خليكم من بعد. ها هي المنارة بشوية بشوية تنقرب ليها، وغادي نصور لكم تصاور فيها حتى هي ان شاء الله. وديك الجهة اخرى اللي فيها غنصورهم حتى المرة في الجزء الثاني كما قلت لكم. هاد الحد لا الحد اخر صافي. احنا خوتي ما بقى والو نوصلوا للمناره، زعما داك الباب ديال المنارة ما بقى والو نوصلوا ليه، وغادي نوصلوا ليه دابا فهمتوا. وهو هذا شفتوا خوتي، ماشي ندوزو قدام الناس. الحوته ما كاينش والزبل كاين، حشومه عليهم تيلوحوا الزبل بزاف. دابا نخليكم من بعد نتلاقاو. قبل ما نمشيو شوفوا هاد الشجيرات ديال الزيتون طاط القنت ان شاء الله غادي نولي عليكم في الحد الجاي اللي قلت لكم عليه معلوم. ودابا حنا غاديين لتماك، وهاد نبداو التصاور من حدا المنارة. اول تصويره نبداها قدام داك الشبيش، نصور راسي. اولا نصوروها اي داك القنيت. المهم دابا تعرفوا. المهم خليكم من بعد. حنا وصلنا اخوتي حدا سميتو القنيت زوينين. ودابا ها هو الواد ونبداو شي تصوير فيه اول وحده. خليكم من بعد.